هذا مو شوفير التاكسي؟ يا عيني يا عيني يا عين، بيرقص كتير منيح. والله حرام تندفن كل هالمواهب هاي. عن إذنك. إيه؟ إذنك معك. أيوة أيوة أيوة. هدول جايين يعملوا مشكلة، اجمع لي الشباب كلهم وجيبوا الأمانات وتعالوا. إن شاء الله بالرفاه والبنين. والله بالزور لقينا المكان. ليش ما بعثت لي دعوة؟ والله زعلت. بيصير عرس من دوني؟ يلا على الخير وألف مبروك. الله يديم السعادة عليهم إن شاء الله. براق، اصحك تفكر تخبص وتعمل شي مشكلة. اهدي خالدة، طلعتي معزومة لكان. منيح، كنا رح نجي أبكر من هيك، بس بسبب هاد فيكو تأخرنا والله. اجينا وإيدنا فاضية علي رضا، لا تآخذنا، بس هي هدية صغيرة بتمنى تقبلها. هاي على الأغلب. براق، أنت شو عم تساوي؟ شو هالتخبيص؟ خود زلمك وتيسر حبيب. آخذ زلمي، تعال نروح على مكان تاني لكن، بلا ما ننزع مراق أختك بأحلى يوم إلى ما هيك. يلا براق، أنت مشكلتك معي أنا، مو مع هدول الناس. لهيك رح نروح ورح نحكي، وأنت رح تترك هالناس بحالهم بقى. تمام ماشي، وأنا هذا اللي كنت عم أقوله، كنت عم أقول خلينا نروح ونحكي خالدة، بس قبل ما نحكي خليني خلص حسابي مع شوفير هالتاكسي. ما كان لازم تتدخل أبداً أبداً. شرف لنشوف شو بده يطلع معك. براق، رح تندم صدقني، امشي أحسن لك. فاضل، وصلوا الدكتورة على البيت. شيل ايدك ولا باعي. وين وين وين؟ خير، وين فايتين لأحم ولا دستور؟ هيك بهالبساطة بدكم تاخذوا الزلمة وتمشوا؟ اي نعم. انت يا خانم بعدي هيك لشوف. بعدي خالدة بعدي، هدول حابين يعملوا بطولات علينا. اسمع زغبي، حميل درب طريقك وامشي انت وصيصانك، احسن ما نكبكم برا. عمي حسن، انتوا اطلعوا منا، انا ححلها. علي رضا، هديك المرحلة خلص وقتها. هلا الشباب عندهم حل واحد، انهم يمشوا من هون. طب موسك احسن لك. لك امشي خلصنا. تعال هون ولك. انا تعال هون انت وياه. ايه جرب. انا برجيك، تعال هون. ولك شوفير التاكسي. علينا. نهال، نهال، اصحي. نهال خليكي معي. نهال طلعي فيني وخليكي معي. اختي ردي علينا اختي. نهال بوس ايدك خليكي ما راح يصير لك شيء، ما راح يصير لك شيء، لا تخافي. نهال، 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 اختي لا تخافي، ما راح يصير لك شيء. نهال، نهال، حبيبتي يا رب. نهال، اطلبوا الاسعاف، اطلبوا الاسعاف. نهال اطلعي فيني. نهال، نهال، ردي علينا نهال. لك اعملي شيء، بوس ايدك اعملي شيء يلا. نهال يا ربي دخيلك. نهال ردي علي يا اختي. قومي نهال، نهال، قومي. نهال، نهال.